من وراء كل طاولة كتنظم ووجبة كتقدم كاين ال chef de rang، هو اللي كينسق بين les serveurs وكيسهر على تقديم الأطباق وكيضمن أن كل client يعيش تجربة راقية ومتكاملة. كيستقبل، كيراقب وكيواكب حتى التفاصيل الصغيرة، من الترتيب ديال la table لطريقة التقديم وحتى التفاعل مع ال client. المهنة ديالو كتطلب حضور قوي، تواصل ممتاز وانتباه دائم. هو صلة وصل بين la cuisine و la salle وبين الجودة والرضا. إلا كنتي كتفهم الناس بلا ما يهضروا وكتعرف كيفاش تقدم الخدمة بأناقة واحترافية، ال chef de rang هو الدور اللي غادي يبين القيمة الحقيقية ديالك.